وعيني على فراق الأحباب تسيل، أبكي إذا فارقتهم يوما، أبكي إذا فارقتهم، إذا فارقتهم يوما، فكيف إذا كان الفراق طويل. ساعد الله قلب من فقد عزيزا على قلبه. بويا بعد وين انا دور الفرح ويل ولقاه، وقل بيش عوض الاخو يا ابن امي. خويا ولقاه ولقاه اخوي الكنت اطب الدار، اخوي الكنت اطب الدار، خويا ولقاه خويا 7 ايام، خويا بس دارك خليه يا ابن امي. ويا شبابك راح جو القاع وانت ودليل، وكنت فطر الصخر يا صويح يا اخوي. ويا رضا وانت احشم عليك اخوي العود، اخوي اخوي خويا العود، وانت ويلي درت وجهك ولا صديت لي يا اخوي. خويا إلك قاطل عريس، خويا يا صويح يا اخوي، خويا إلك قاطل عريس، مو جفني حلالك يا خويا القاع قل سوت بحالك. خويا على فراقك دليلي، خويا دليلي اكثر عانه، انا على فراقك، على فراقك دليلي اكثر عانه، ايش حلا الدنيا كانت وانت ويانا اخويا. هاي الأبيات مؤلمة ما يتحملها قلب من فقد عزيزا على قلبه، من فقد شاب. واحنا اليوم فاقدين شاب بعمر الورد رحمة الله على روحه. خويا قلت باكر باكر تصير الخطبة وافرح لك، خويا قلت باكر باكر أنا تصير الخطبة وافرح لك، ويلتمون ربعك وأنا أوزلك يا ابن أمي. خويا قلت باكر، خويا باكر أنا تصير الخطبة وافرح لك، ويلتمون ربعك وأنا أوزلك. خويا خويا الشعود كم يا ضوء عيوني يا ابن أمي، ويا يدفان الولد، يا دفان بويا انا مطرور طر اللوح قلبي يا ابن امي، يا دفان الولد. ادفن وياه ترى ما اقدر، ترى انا خلاف عينه. خويا انا الشيب والكبر كنت ارجع، بويا شال الولد ويست منه يا ابن امي. اخ خويا خويا الصدق خربت بعد يا ناس، يا ناس قعدتنا المشوا الارض النجف خربوا عشرتنا يا اخوي. خويا عقب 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 ما كنا محسودين، حس الحزن كاتنا يا ابوي. هذا لسان الاحبه، لكن لسان رضا رحمة الله تعالى على روحه شي يودع اخوته ربعه، شي يودع اهله صحبانه ايضا. يقلكم وداعا يا ربيع، ويا وداعا وداعا يا ربيع، واحباب العزايز. اخوتي ربع يا نظر عيني، يا نظر عيني يا ابوي. وداعا يا ربيع واحباب العزاز، مو بيد الامور ومقدر البين. انا السلمول على ربعي، بويا السلمول على ربعي، على اخوت، على ابوي، على امه كل العزاز، وعلى ناس الاودهم والجوارين. انا ما احمل جفه ولا اقدر فراق خويا، خويا ما احمل جفه ولا اقدر فراق. خذاني الموت قوة يا المحبين، انا من غصبا علي ولا تزعلون. اعوفا كم وعاشر ناس ميتين. بويا حلوات حلوات راحت ايام القبل حلوات. انا شلون الاخو، شلون الاخو بالمقبره يبات خوي. العفايا بناي على الدنيا بعدك العفايا. ساعد الله قلوب الأحبة اللي فاقدين الشاب رضا رحمة الله تعالى عليه، وساعد الله قلب الشيخ وليد اللي فاقد ابنه وعزيزه. أنا سمعت أثناء النشر له فيديوهاتها شو يقول بها، يقول أنا طلبت من الله الصبر، أي من علي بالصبر. ها يقول طلبت من الله الصبر حتى يصبرني على فراق ولدي. أنا كتبت هذه الأبيات. يقول طلبت الصبر من ربي يصبرني حين الخابرون وراح من ابني. طلبت الصبر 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 من ربي يصبرني حين الخابرون وراح من ابن الولد يا ابن الولد يا ابني. لأن ابن عزيز وما يفارقني، كنت لما انا اشبق حيل يشوقني الولد يا ابني يا الولد ابويا. بعد راح الولد شنو اللي يعوضني، اللي يعوضني غير الصبر، رد الصبر يلهمني. ويا وياي. بعد في مقطع آخر يقول آخ من الإمام الرضا طلبه طلبته، من الإمام الرضا طلبه طلبته، ودللت الدلال بروح شلت الولد يا ابني. من الإمام الرضا طلبه طلبته، ودللت دلال بروحي شلته، ومن كل شي اللي يريده ما حرمته، ودللت دلال بروحي خليته شلته، ومن كل شي اللي يريده ما حرمته. ابن ديوان ابن وغيره عند الولد يا ابني يا ابويا. قل له ترى متانين عرسك، عرسك يا الخذاك الموت، الموت يا رحت من دينا وما ودع عينك. الوزة شوي، الوزة. ترى متانين عرسك، والده واخوته عمومته ولاد عمومته يقولون ترى متانين عرسك، رضا يا الخذاك الموت، يا رحت من دينا وما مودعنا، لهسه ما مصدق من دينا تروح، يا الجنك ورد خلصت عشرتنا. بويا الولد يا ابني يا الولد، بويا رضا بويا، بويا ترى متانين عرسك، بويا عرسك يا الخذاك الموت، بويا يا بويا لهسه ما مصدق، ما مصدق من لدينا تروح، يا الجنك وريد خلصت عشرتنا. هيك يعني بعد ما نشوفك ما نقعد وياك. قبل قليل كنت اي والله في المضيف، ها الشيخ وليد يقول انا ما واصل البيت، ها واقعنا انا كان في بالي مفهوم اخر انه ليش ما واصل البيت. يقول بويا والبيت خالي منك صبح، والبيت خالي الولد يا ابني الولد ابويا. بويا مكانك ذاك هدومك ذني جويا، وعالبيت ايش يطوبني لك بويا ذكرياتي هوايا الولد يا ابني. بويا يا اجا الموت الخذاهم كلهم وعزاز، شيخ مهدي الشيخ تحسين رضا، اجا الموت الخذاهم كلهم اعزاز، يا عزاز اهل جاولت. المحلة قضيتوا على يا اهلي المحل. اجا الموت الخذاهم كلهم وعزاز، واخذ مني وليد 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 البي شدت حزام. اباوي عصوار، بس باوع صورة الشاب رحمة الله عليها، باوع صورتها وساعد الله قلبك ابويا من تباوع على صورته وتتألم. من العرس محروم يما من العرس محروم، حنتي دايم من مصاب، شمعة شبابي من يطفوها، حلت دمي والجيف انذار التراب. يما يما ذكريني من تمر زيف الشباب. ربعك يا ابويا من جوني جوك بمسيرة الشموع، ربعك وباوعلو ربعك بويا من لجوني ومكسورة نفقدك لقوني، يا ابن الولد هلن عيوني بعد وين رضا بن وين اجيب، بعد وين وليدي سباح قلبي منين اجيب، بعد وين عني يا بعد روحي. راح اختم ان شاء الله مولاي. بعد ويني وانقلب واقل لا، بعد وين على فراق الولد وانت خفيا، انا لله وإنا إليه راجعون. يا الله نسألك بفاطمة وأبيها بعلها وبنيها والسر المستودع فيها يا الله أن تصلي على محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين، وأن تجعل ثواب مجلسنا هذا نورا في قبر المرحوم الشاب رضا رحمة الله تعالى عليه، لروحه وأرواح المؤمنين والمؤمنات. رحم الله من يقرأ الفاتحة مع الصلوات.